هذا هم دق اخت هيك، هذا لك، هذا شو يريد؟ على عيال اخته. الو الو. الو، اخ القحبة، انت مراد علمدار؟ اي، اني. اسمع لك اخ التنيج، هذا مماتي هنا حاصري عندنا. خوش بيها هاي، قوم بيها اخ القحبة. لا لا، بطل سوالفك. شوف اخ القحبة، انا ما اشاقة ويا جهال مثلك. انا اسكندر الكبير، هذا حاصره هنا، وتجيب الفلوس وتصير خوش وليد وتجيني هسه. انا هسه احطه هنا، اوصى حبايبه، لا تندقون بعمكم اسكندر الكبير يا خوات القحبة. كس اختك واخذ مماتي يا مناويج، يا خوات القحبة يا تنيجون. انا على بهاتكم واحد واحد، شك واحد يشتغل وياك، شك واحد يشتغل وياك يا اخ القحبة يا منيوج. وشوف، تجيب الفلوس وتجي، الفلوس تجيبهن، سمعت يا لا؟ جد تريد فلوس؟ بعيب، اريد 1000 وربع. وين 1000 وربع؟ ايش دعوة؟ وين 1000 وربع؟ ايش عندك؟ اسكت لك. اسمع، 1000 وربع تجيبهن وتجيني. لك ما عندي غير 750 دينار. ماك هذا حكي في ايدك، هاك احكي وياه، هذا صاحبك، خل يشوف البخل مالتك. الو. اسمع لك، هذا وياه هسه جاي يسمعك، اذا تريد احكي وياه، يلا. مماتي. معلم، كيفك معلم؟ لك ما عندي غير 750 دينار، يوم اشتريت فلافل وخلصت الفلوس كلهن. معلم، فداك فداك، انا فداك روحي، فلوس روح دور لي. لك ما عندي، لك عندي نبدل مماتي، بس على انيش خواتم واحد واحد. اقرب ربنا اسكندر اليوم. شوف بعد بسرعة بعد. قرب حطك. يا الله، لك مماتي، لك ما عندي 750. يوم اشترى الفلافل قلت له مشكل فهم نبوني، قال لي 750، خلص الفلوس. رب. شوف لك، هذا صاحبك بسرعة خان بيك وما يرضى يعطيك الفلوس. شوف حقان، يلا استلمه. سيدي. أقل قبل جمع لك تلقينا أنا جخيتك. عافية حقان. ابغي الكابلة تباوع. هذا انت رايد 750. ثمانية. مع تحيات زلزال والفرعون هيك بي. ليش في؟